السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في لا فورماسيون ديال الجيت. من بعد ما شفنا l'installation et la configuration les types de stockage اللي كاينين في الجيت. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا les états ديال un fichier في الجيت. et normalement كاينين 4 états d'un fichier. كاين les fichiers non versionnés اللي هما interact, ou les fichiers non modifiés, ça veut dire unmodified, ou les fichiers modifiés et les fichiers indexés ou bien stage. وغادي نحاولوا نشوفوا شنو المعنى ديال كل تيب. البروميير تيب اللي هو لي فيشي نورمالمون نون فيرسيوني هما لي فيشي اللي ما كيكونوش جيري بار لو جيت. Ça veut dire quoi? Ça veut dire un fichier اللي يلاه تكريا، يعني مازال ما وقع عليه، يعني مازال ما تستوكاش في ديك الستوكاج تومبورير في ديك ستيج اريا. نورمالمون كاينين دو كا، سوا يكون واحد الفيشي اللي يلاه تكريا، يعني مازال ما اجوتيتوش لداك ليسباس تومبورير، يعني مازال في الورك سبيس، يعني ما كنكري واحد الفيشي راه مازال هنا، يعني مازال ما اجوتيتوش لهاد ستيج اريا. ولا دوزيام كا او بيان لو دوزيام كا هو انه يكون كان في ستيجين اريا، كان هنا وابخي سوبريميتو، ملي سوبريميتو ما بقاش كيتعرف بالنسبه للجيت. هادو هما لي فيشي نون فيرسيوني. كاين لي فيشي نون موديفيي، يعني ان هاد الفيشي راه كان ستوكي وما موديفيتوش، يعني سامبل، يعني هاد الفيشي كيف ما كان كيف ما بقى. ملي كان موديفي عليكم السيادي هاد الفيشي، ملي كان موديفي كيتحول نورمالمون دون مانيير لوجيك لو تيب موديفي. دونك الا كنت انا في ان لو تيب موديفي وستاجيت لو فيشي، ça veut dire انني اجوتيتو الستيجين اريا، ديكو راه ولا اندكسي. ملي كيولي اندكسي الا درت ليه كوميتي، ça veut dire شديت داك الفيشي وستوكيتو من الستيجين اريا، باسيتو اللوكال ريبوزيتوري، هنايا كتحول ليطا ديال الفيشي من ستيج لان موديفايد. Bon, qu'à résumer, il y a 4 états de fichiers non versionnés, non modifiés, modifiés et indexés. Non versionnés, c'est un fichier qui est créé ou lequel on supprime. Ça veut dire un fichier qui n'est pas géré par Git. Les fichiers non modifiés, il y a un fichier sauvegardé d'une manière sûre dans la version courante du dépôt. Ça veut dire ديال الجيت. موديفي هو واحد الفيشي اللي عرف كيلكو موديفيكاسيون. و لو فيشي اندكسي ça veut dire ان هاد الفيشي راه ستوكا عندي في ستيجين اريا، وانني سوا غادي ندير ليه كوميت باش نستوكيه في اللوكال ريبوزيتوري، وهنا غيتحول لو ستاتيو الان موديفايد. سينون راني اون كور دو تريتمون، وراها غير لا بروميير لو بروميير ستوكاج، ça veut dire انه راه مازال في ليسباس تومبورير. المهم هادشي غادي نحاولوا نشوفوا اون ديتاي ان شاء الله. كيف ما قلت لكم هاد الكور هذا والكور اللي قبل ديال لي سباس دو ستوكاج اللي كاينين في الجيت راهم غادي نوصلوا باش تفهموا انه عندنا واحد تريتمون دير الجيت اللي يعني راه كاين كيلكو تريتمون، ماشي الجيت ماشي غادي كوموند اكزيكوتي اكسيتيرا، مي كاين واحد تريتمون اللي خاصنا نعرفوا انه عندنا واحد ستاجين اريا، عندنا واحد لوكال ريبوزيتوري اكسيتيرا، لي 4 ايتا ديال الفيشي، يعني باش ملي نبدا نيكزيكوتي لي كوموند ديالي نعرف اشنو كيوقع، نعرف ديغيغ اشنو كيوقع، لي تريتمون اللي كيداروا. بون هادو كان واحد ليكسبليكاسيون بسيطه على لي 4 تيب ولا لي 4 ايتا ديال الفيشي دون جيت. بون ما تنساوناش بالدعاء، وكيف ما العاده السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.